اليوم نديكم نتحوسوا في مدينه اللي قريبه بزاف على قلبي، باسكو هنا بالذات عشت دي زيكسبيريونس اكستراوردينير. راني اليوم في مدينه مليانه، كما على بالكم كنت نقرا انا في الجامعه في فرنسا في باريس، ولا بينوم ديالي اللي اسمها سارة الحامد اي كي اي ساريال، اصلها مليانه. مع سارة نظمنا أول مشروع ثقافي في حياتنا باش نفاليديو لا ليسونس. المشروع هو تبادل ثقافي ما بين جمعية مسرح في باريس وجمعية مليانة محفوظ طواري، وما زلنا للآن مفتخرين بهذه الخبرة. حبينا نبينوا الصورة الحقيقية تاع مليانة، فن وتقاليد، تراث والطبيعة حرة. اولا مليانة جاية في موقع استراتيجي، واللي زاد من الاهمية ديالها هي ارضها الغنية. رانا في العلالي قريب 1000 متر، باب ما بين الوسط والغرب، تحت جبل زكار. زكار من الامازيغية ازايكو اللي معناتها القمة، اعلى نقطة في جبل الدهرة. نضل نقولها، الطبيعة هي سبب التاريخ والحضارة، ومليانة هي المثال الحي. هاي مليانة، هاي زوكابار. علماء التاريخ كما بلين ولا بتوليمي ما كانوش متفاهمين على أصل اسم المنطقة، على حساب الآثار اللي لقاوهم بكري. اسم القديم تاع مليانة اللي هو زوكابار جاي من أصل فينيقي وأمازيغي، ومعناتها سوق القمح. يا فيها سونتر دو بوبولاسيون صح. لو نون تاعها زي زوكابار، والاخرين سي ماليانا سي الخميس، وبي دوم نوفمبر سي عين دفله، تيغابا كاسرا سي العطاف العباديه، سوفا صار سي ويتشرفا، اكوا كاليتي سي حمام رياض. مدينة مليانة معروفة من لونتيكيتي، دايوغ ذكروها علماء كبار. حاجة اللي على بالنا بها سيكو مليانة فريمون كانت هي المدينة التاريخية تاع منطقة عين دفلة. من بعد كي دخل الإسلام المدينة زادت تطورت انكور بلوس، سواء مع المملكات الأمازيغية ولا من بعد مع الفترة العثمانية ومام مع الأمير عبد القادر. ودوك نشوفوا كاع هاد لي ديتاي مع دي بروفيسيونيل، مع دي هيستوريان، مع الناس اللي فريمون قراو وخدموا على مدينة مليانة. شرف كبير كيستقبلوني حباب والشخصيات من مدينة مليانة. رضا التخريس رئيس جمعية محفوظ طواري، وعباس بن يوسف مؤرخ المدينة. تاريخ مليانة تاريخ يضرب جذوره في أعماق التاريخ، لأن هذه المدينة مدينة قديمة. المصادر التاريخية تفيد باللي هذه المدينة ظهرت في العهد الروماني، واللي ذكروها هما المؤرخين القدامى كما بطوليمي أنطونا. هذو ذكروها باللي أنها تأسست في نهاية القرن الأول قبل الميلاد. هذه مدينة محصنة نظرا لموقعها الجيوستراتيجي، ما دام أنها كانت تقع على سفوح الجبال، وكذلك لمراقبة القبائل البربرية اللي كانت تهدد الوجود الروماني في المنطقة. العلماء كانوا مولفين يتذكروا مليانة، مكتوبة مسجلة في التاريخ. كي لحقوا الويندال في القرن الخامس بعد الميلاد، المدينة القديمة تمحات بها وبالآثار. كاين مصادر اللي يقولوا بلي الحيوط لي غومبار تاع المدينة من وقت الرومان، بصح تغيروا مع الوقت، وكي المدينة زادت كبرت مع الحضارات اللي جاو من بعد. في القرن العاشر أي 972 ميلادي، أعاد بولوغين بن الزيري الصنهاجي إعادة بناء المدينة الإسلامية على أطلال زوكابار الرومانية. أصبحت مليانة عاصمة سياسية على جزء كبير من المغرب الأوسط. كما في كاع شمال افريقيا، مليانة كمدينة معروفة واستراتيجية كانت في قلب الحركات الحربية والسياسية، وجازت تحت حكم المرابطين الموحدين الزيانيين تحت تلمسان، واستضافت جزء من أهل الأندلس. في هذاك الوقت مليانة عودة حياة وزادت تطورت.
مركز ثقافي وعلمي ذكروها علماء كبار، منهم ابن حوقال في القرن العاشر، ليون افريكان، ابن بطوطة، ومعروفة بشخصيات كما أحمد عثمان الملياني شاعر وكاتب، علي بن عمران بن موسى الملياني، وعلي بن مكي الملياني علماء الدين. عرفت الوفود اهل الاندلس النازحون وين تمركزوا في المدن التاريخيه القديمه مثل بوليده، شرشال، القليعه، الديه، الجزائر ومليانه. جابت معها حرف وصناعات ومنها الموسيقى الاندلسيه، الاخرين زراعه الاخرين البساتين. احنا هنا عندنا في مليانه عندنا العناصر منطقه وزقنا كلها بساتين، يعني لا كولتور دي جاردان فيها حرفيين صناع لي زارتيزون. موريسيانيون المدينه بعد شغل ذات استقلال شبه استقلال حتى الى نهايه القرن السادس عشر دخلها الاخوان عرفوج وخير الدين بربروس. اذا هنا رانا في العهد العثماني او العهد التركي. المدينة زادت تطورت في وقت الحكم العثماني مع قصبة، حيوط، أبراج، نظام دفاع، إدارة، مدينة بقيمة مهمة في الجزائر. سيدي أحمد بن يوسف كان عنده تحالف مع الإخوان عروج وخير الدين، تحالف معاهم ضد طغيان ملوك بني تلمسان، لابي دوتوريتي تاع لي روا دو تلمسان، وكذلك ضد الغزو الإسباني الذي كان يهدد الشواطئ الغربية من البلاد. في 1795 هذا باي وهراني هو محمد الكبير أمر ببناء الضريح وسديبوندونس الزاوية. فتحي؟ ان شاء الله الحجة ان شاء الله. شو هذا اللي وسهلا بك؟ الله يسلمك. جهد مبارك. السلام عليكم الحاجة. وسهلا بك. صحيت. روح ما تنحيش. صحيت. وسهلا بك. الله يسلمك. أبو العباس أحمد بن يوسف الرشيدي، شخصية وعالم الدين، زايد في قلعة بني راشد ما بين غليزان ومعسكر في القرن 15، وتوفى في مليانة في 1526، ومن هذاك الوقت معروف كوالي صلاح تاع المدينة، واليوم موقع تاريخي ورمز من رموز مليانة. كيف فرنسا استعمرت العاصمة في 1830 ولحقت المليانة، طاحت في مقاومة سكان المنطقة، ساندوا الأمير عبد القادر اللي خير مليانة كمدينة استراتيجية في 1835. الأمير عبد القادر مازال ننتبه فيه. كي جا المليانة الأول اللي استقبلوه هما أحفاد سيدي أحمد بن يوسف، من بينهم يقول لهم واحد الخلادي، سيدي أحمد الخلادي هو اللي قام لا ريزيستونس هنا في مليانة، هو اللي استقبلوه، بنى فيها منشآت من بين هذا المقر الخليفة اللي رانا فيه سي دو زون ادمينستراسيون. وكذلك بنى مصنع للأسلحة للأمن عبد القادر الذي يقع بالناحية الشرقية خارج الأسوار لمدينة مليانة. صاب المعدن الحديد من يدفع صابوا بالناحية لأن أكوتي سيتي من جزاكا. الأمير عبد القادر هو كان رائد في استغلال المناجم زكا، لأنه هو الأول اللي صاب المعدن الحديد يعني تمويل المصنع تاعو. ثانيا الموقع الاستراتيجي شمالا كان الزكار والتحت كيدومين لابلين دو شيريف، وكان في اراضي ناخذ المصنع تاعو داروا فيه منحدرات ما تشوفوش. ثالثا الماء صاب المياه
عاود نحضر المدينه لا فيلو ميل. دونك هذيك الكميه الحديد تاع الحديد بداوها صنعوا بها اون بارتي دو لا تور ايفل. مدينه مليانه احتلت من طرف الجيوش الفرنسيه وماريشال فالي 10 سنين العاصمه بعد سقوط مدينه الجزائر. le 8 juin 1840 صابوها على ميرسي دي فلام، صابوها النص الكبير محروقه داو غير رزوقاتهم وهربوا. رجال الامير عبد القادر وبن علان الخليفه تاعو اللي كان هنا في مليانه ضربوا حصار مرير على حاميه مليانه اللي قعد اكثر من 6 شهور. في التاريخ يعطوا له لو بلوكوس دو مليان. كانت هذاك الوقت المدينه عندها مظاهر معماريه اسلاميه، بين الشوارع الزيقه 26 مسجد، الزوايا من بينها مسجد سيدي القلعي، مسجد احمد يوسف، مسجد البطحاء هذا اللي أول إلى ساعه الى اخره. الساعة ساحة مركزية رمز مليانة. هاد الساعة مازالها تشهد بهاد الحكاية. جامع البطحة ولا جامع الترك اللي بقى منه غير الميدانة ديالو. Donc on va transformer le tissu urbain de la ville. Alors, il y avait 3 interventions. La première intervention بدات en 1849. La deuxième intervention بدات من جيت 1860 مع زيارة نابليون 3 et la troisième intervention en 1938. انه نابليون 3 ما تنساوش باللي هو اللي طال الحريه تاعو للامير عبد القادر لما كان في المنفى تاعو في قصر امبواز. كي زاروا في 1852 وعدوا قالوا باللي ان شاء الله نزور المدن اللي كنت فيها. في وقت الاستعمار مليانة راهي رايحة تكون مهمشة، على خاطرش كاينه مدينه واحده اخرى اللي بناوها واللي تساعدهم كتر، خميس مليانه اللي جايه تحت مليانه وكانت سوق المدينه. كاع المنطقه لعبت دور كبير في الثوره، كما المعركه تاع 1957 ومعروفه بشخصيات وطنيه كبار. بس من هنا نبدا محمد فوراس رائد الحركه الكشفيه. عندنا علي لابوت اسمه علي عمار في علي لابوت. عندنا مصطفى فروخي اللي يعتبر اول سفير للحكومه المؤقته جبهه في الاونشين ريبوبليك دو شين. هذه اللي كنت كنوريها هذيك هذه واش من هذه 77 78 هذه ارشيف. زرنا كراكو شعبي واندلس، مناره في المولود والركب سيد احمد بن يوسف، لهجه، طبخ، كاين بزاف عادات وتقاليد في مليانة. في التاريخ مليانة كانت بلاد الفن والعلم، واليوم شبابها مازالهم مستحافظين على هذا التراث. صراحة مليانة سي فريمون اون فيل اللي شابة بزاف، سي اون بوتيت فيل صغيرة شويبة، فريمون تقدر تلقاو في هذه المدينة كل شيء، كاين ثقافة، كاين تاريخ، كاين طبيعة، و بور موا سي فريمون اون فيل اللي قادرة فاسيلمون تولي مدينة سياحية في الجزائر. مليانة كانت نقطة وصل بين الشرق والغرب. كي تجي رايح من العاصمة باش تروح تلمتان لازم تجوز على مليانة. هذه الحفلة ما كانتش، هذه لا روت ناسيونال خلينا في الدوزيام كار مونديال داروها. بكري كان يلزم يفوت على مليانة ويفي اون نايت يحبس. وين يروح؟ يروح سيد أحمد يوسف. سيد أحمد يوسف كان فيه فندق، كانوا الناس يدوا يباتوا ياكلوا يشربوا. وحنا ماذا بينا نعاودو نحيو الروح مليانة، طبيعتها وتقاليدها، مدينة قديمة رمز من رموز تاريخ الجزائر. وحتى إذا اليوم المدينة انعزلت وما بقاتش قوية كما بكري، ناسها مازالهم واقفين عليها والروح ديالها مازالت حية.